السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. انا ولينا la série تاع les vidéos podcast، نهضروا كل مرة في sujet et tout. اليوم vidéo podcast mais ماشي كيما موالفين، اللي موالف نكون فيهم وحدي ونهضروا في sujet. اليوم عندنا invité اللي بزاف spécial، خليكم تشوفوه. انا سنيت يقول انا سنيت يقول شخص spécial باش يهضر في حاجة spéciale، بصح هو حبش يقول، ما حبش يستعرف لي بلي انا انسان spécial. صبروا تشندني الكرسي. هكذا parce que هو لاحقكم. Présenter روحك من بعد Bon. نبداو. L'équipe، معكم سيد احمد مالو، ال marketeur، donc انا مختص في التسويق. C'est bon je pense، هذا واش لازم يعرف، مختص في التسويق، واللي يحب يعرف اكثر يلقاني في انستغرام ال marketeur. نخلي لكم lien تاع ال compte ديالو انستغرام من تحت. Voilà، وحطوا في la description lien باش صح publicité. المهم اليوم جينا نحكوا على واحد ال sujet اللي تقولوا ولا نقول؟ OK، نحكوا على واحد ال sujet اللي هما les freelanceurs، يعني الناس اللي يخدموا freelance. كاين واحد الظاهرة خرجت جديدة انا نشوفوها بزاف، يعني انا ك client، دوك انا نحط روحي في بلاصة ال client، تلقاني نخدم مع ال projet، نخدم عليه ونخدم على ال produit وال tournage ومنا، وناخذوا مثال دوك زعما رضوان، زعما نقولوا freelanceur، نخدموا ونعيا على هذاك ال produit و tourner منا، من بعد رضوان كي يبدا يمونطي نلقاه يصور l'écran ويكتب لي coming soon ويحط لي l'affiche تاع ال produit هذاك اللي انا راني lancer، زعما يحرق لي كاع le lancement تاع le produit هذاك. كاين بزاف هادو اللي يديروها، يصور les coulisses، يصور تعضوا من وجهه. فهموا. لا، لا. علاش ماشي مليح؟ شوفوا جماعه، اولا ديروا في بالكم بلي اذا يعيطوا لكم ولا اذا يتصلوا بكم ولا يتواصلوا معكم على جال produit ولا على جال باش تفيلميو حاجة ولا ديروا voix off، ولا ما راكمش تمتلكوا هذاك ال produit، يعني الانسان مالك ال produit هذاك هو اللي يتحكم في le lancement تاعو، يعني هو اللي décider déjà est-ce que عندك الحق تحط باللي خدمت هذاك ال produit ولا لا لا. يعني ماشي parce que ال matériel تاعك ولا نتايا ولا parce que انت درته ولا انت صورته كنت تملك هذاك ال produit، ما عندكش كاع الحق تهضر على هذاك ال produit. وكاين même حالات واش نديرو، on préfère نخلصوا زياده، مثلا نقولوا نتفاهموا زعما نقولوا 10 ملايين، نقول لك انا je préfère نزيد لك 2 ملايين وتنسى بلي خدمت هذا ال produit، يعني ما تملك فيه والو. عندك الملكية الكاملة. تعطيني الملكية الكاملة تاع ذاك ال produit، يعني حتى ما تقدرش même pas تقول بلي انا بلي زعما هو اللي خدمة. وهذا الشيء مالك، يعني le propriétaire ولا le client ولا la marque هما اللي ديسيديو est-ce que تقدر اسمها تقدر تكومونيكي ولا لا لا. هي مليحة على بالنا، انا نفهمكم باللي هي مليحة الحرارة تاع oui راني فرحان حنكولابوري مع هاد la marque، مليحة ليا مليحة للناس communiquer باللي خدمتي، صح مليحه، mais idéalement évitez هذاك نسموها l'action on va dire، parce que تقدر هذيك راح تكون اول واخر collaboration تاعك مع هذيك الشركة. تتحرق c'est. Exactement. انا واش نكونسييهم يديروا، au lieu مثلا باش تحرق les étapes، صور كاع les étapes اللي تاع la collaboration تاعك مع هاد الماركه، مثلا كي جاتك الماركه، كيفاش بديت تخدم لها، la réflexion، كيفاش بديت تمونطي، كيفاش بديت. Bien sûr ما تحركش، ما توريش كلش les détails، bien sûr باش ما يكوبيوش عليك. ما تبارطاجيش. Exactement، partager شوية حفايس خفاف، enfin بدا تمونطي، دير une petite vidéo، بدا تمونطي، دير كاع le processus تاع la collaboration تاعكم هذيك، je pense et c'est mieux، مليح، حدير حتولي معناتها حيولي عندك contenu والناس يولوا يعرفوا كيفاش يتعاملوا معك، يعني انت توري لهم طريقه العمل تاعك، comme ça plus tard ما يولوش يقولوا لك انت كيفاش تخدم، parce que رضوان هبلوه بعد تاع حكينا كيفاش مالف تخدم، واش من logiciel تخدم. On pose plus ce genre de questions، نصدموا directement. Donc évitez لنا هذه، لانه هاد الحاجه، يعني هاد الحريق هذا تاع les étapes ولا تحرقوا لي le lancement، ما نزيدش كاع نخدم معاكم. Parce que علاه، كيما قلنا الحاجة الاولى، دوك هما عندهم قادر يصور روحو بلا هو في tournage ولا mais يبارطاجيش Oui. على واش راهو يسوي. ما عندوش الحق déjà اولا ما عندوش tournage، بصح ما نخليش الناس تعرف واش من ال tournage تاع واش. صح. زعما اني marque Sol، زعما نقولوا كيما انا كان عندي tournée في Sol، بصح ما بينتش ال produit بلي هاوليك ام يصوروا فيه Sol. صورت بلي انا tourné ومنا. وكاين حالات ما عندكش même pas الحق تصور l'agence، parce que les agences de communication في الجزائر تسمى نقولوا اللي حاكمين vraiment ال marché راهم قلال، ما كاش بزاف. تسمى غير تصور الانسان اللي يخدم في هذيك l'agence على بالك واش من produit راهم يوجدوا. Si le concurrent يشوف باللي راهم يوجدوا، donc هو ثاني يوجد روحه. En fait ديروا في بالكم بلي في ال marketing، يعني حتى في ال film making ولا les concurrents. عايشين حياتنا، يتبعونا، surtout حنا اللي نديروا محتوى كيما انا ورضوان. تلقى les concurrents تاعنا يشوفوا واش رانا نخدموا، يعني سواء يكونوا ماركات اللي يكونوا concurrents تاع les clients تاعنا، ولا des marketeurs concurrents تاعي، ولا des filmmakers concurrents تاع رضوان، اللي راهم رايحين disons يقرعجوا الصغيرة والكبيره. Bien sûr يدو la collecte d'informations كيما حنا نديروها على ناس واحد اخرين. C'est un truc عادي، يعني هذه هي المنافسه، ما الله غالب، هذه هي المنافسه. Client تعرف الانسان اللي هو منافسك وين راهو يمشي. كيما انت دوك، كيما انا دوك vidéographe، كاين بزاف l'équipe تاع marketing تاع هذه الماركة تبعني، واحد من l'équipe تاع marketing تاع ماركة واحدة اخرى يتبعني. بصح انا دوك نصور، كاين وين خطرات كما قلت لكم normal تصور، بصح لازم تعرف واش تصور، parce que capable تصور عفسه simple ولا تقول normal هذه، بصح هذاك الانسان هذاك تاع l'équipe الاخرى لو concurrent هذيك la marque اللي راكم تخدموا لها، غير يشوف هذيك العفسة صغيره، يشوف بالك انسان خدام في هذيك الشركه، يشوفها في هذيك، يشوفوا في هذيك البلاصه، تسمى كومام يخدموا في هذا. راهم local تاعهم راهم يصوروا في هذه البلاصه، راح يديروا هكذا، سماك راك حركت له بالك هذيك العفسة اللي كانت راح تكون دير suspense ولا دير ال plus في الفيديو هذاك. Exactement. Donc انا اذا نقدر نقدم نصيحه، هذه اخر نصيحة ونقلع. شوفوا l'équipe، انا ce que je vous conseille، يعني كي تكون freelanceur ولا، idéalement صور المراحل اللي تمر عليهم نتايا في la collaboration ديالك هذيك، يعني من la négociation. كاين normal شركات دوما نقول لها، قول لها est-ce que معليش نقدر نفيلمي برك ال côté تاعي باش يعرفوا برك الناس كيفاش نخدم et cetera. ما كاين حتى شركة حتقول لك لا لا، au contraire. Justement شغل لازم يديكلاريو. Exactement. ما يديكلاريش. Il faut déclarer en fait لازم نبداو من الصراحة من ال début، parce que لو كان يتوسوس لك ولا راك راح تقيس la crédibilité تاعك. ما كاش حاجه حنايا ما كاش حاجة تقدر تريبنا كيما السمعة تاعنا C'est normal. ولا l'image تاعنا، donc faites très attention. نكمل باش نكمل l'idée هذه، صوروا المراحل اللي تمروا عليهم في la négociation، كيفاش خدمتوا la réalisation et tout، ديروا le montage تاعكم، لونسيوه، وديروا في بالكم même في le lancement هذا capable même ماركة تقول لكم نروح نديروا معاكم collaboration، و même l'agence هذيك اللي خدمتوا معاها تقول لكم نروح نديروا معاكم collaboration، وتزيدوا تبانوا نتوما اكثر، parce que من بعد les concurrents تاعهم كيشوفوا الخدمة شابه ويشوفوك باللي انت سهل في التعامل وانت انسان professionnel من خلال الفيديو اللي حطيته توري فيه كيفاش راك تخدم، اما حين يجوا يعيطوا لك، وبالتالي راك رايح ان شاء الله يكون عندك plus de marché، راك رايح disons la part de marché تاعك رايح تكبر، وبالتوفيق الكامل للناس. Donc من الاول كونوا صراحة مع ولا صريحين مع بعضكم، et puis الانسان spécial دوك يروح. اصبر، مازال، اصبر اصبر. شوف شكون حابين نهضروا، كما قلت لكم لازم ديكلاري باللي راك حاب دير هكذا هكذا. كي ديكلاري ياكسبتي لك est-ce que oui ولا non، ويزيد يقول لك وقتاش تقدر تبارطاجي. Exactement. Parce que كاينين اللي يقول لك انا قلت له بلي حنصور، تسمى يقدر يبارطاجي وقت ما يحب. Non، ما تبارطاجيش وقت ما تحب. كاين اللي يقول لك خويا العزيز، انا déjà اغلبية يخدموا ب les contrats. Contrat يقول لك ما تبين ال local اللي صورت فيه، ما تحرقليش، parce que كاينين شغل des espaces وين شغل بزاف شابين، بزاف شابين، ما يحبوش concurrent، زعما ال boîte deuxième concurrent تاعي ما تفيقليش بلي هذاك ال local كاين يكزيستي باش ما تجيش تخدم فيه، parce que اذا ال local هذا صوروا فيه بزاف ولا خلاص بان يولي مطلص كيما نقولوا، تحرق، ما نزيدش نصور فيه. يولي مطلص. انا كي حكمته خلاص، انا كاين des espaces ولا بالك boîte واحدة اخرى يدير des offres شابين، مانيش حاب ال concurrent تاعي يعرف بلي راني نخدم عند هذا باش ما يجيش ليه ولا هكذا. تسماك تفهموا مع ال client تاعك، هاي اللي كان واش راح ندير، est-ce que نقدر نصور هكذا، ما نصورش هكذا. حتى واذا قادر مور ما تكملوا tournage قول له خو هاي اللي كان واش صورت، شوف est-ce que تاكسبتي اني نبارطاجي هذيك؟ يقول لك ايه، ويقول لك وقتاش. اغلبية حيقول لك مور ما انا بارطاجي ال matière finale. وعلى بالكم بلي من ذاك ال making of اللي تخدموه انتم يخرج ناجح على الفيديو اللي يخدموه هما، اللي تخدموا l'agence لان انتم الفيديو اللي تخدموه عنده معنى، عنده معنى هادف، ماكمش ديروا publicité ال produit تما داك، parce que généralement ال produit اللي يديروا له publicité وشايفينه déjà، و c'est nouveau produit اللي يتشبه un produit اللي يسبقوا. ولكن اذا كل مرة توروا les collaborations تاعكم، كل مرة راح تكون تكنيك جديده، كل مرة موديل جديد، كل مرة style جديد et cetera، الناس راهي راح تشوف حدنا يديكم، et c'est le plus important en tant que freelanceur. C'est très important, les freelancers, حنة يديكم elle est très importante. Donc l'équipe, ce que je vous dis, bon courage. إذا خصكم des conseils نعاودو نتلاقاو في d'autres vidéos. Sinon, خليكم مع رضوان، voilà، في les commentaires إذا عندكم des trucs à dire. الانسان spécial اللي ما حبش يديكلاري عليه رضوان، دوك يروح ويخليكم معاه. سيد احمد الماركتر. الماركيتر، الماركيتر. نخليكم، تهلاو في روحتكم، سلام. Bon l'équipe، راكم شفتوا معنا ال sujet هذا اللي بزاف intéressant، والناس راهي تغلط فيه، وين كما قلنا وين راهي توصل وين تحرق مع des clients ولا يصراو لها مشاكل. Et l'équipe، ان شاء الله كنا خفاف عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله des vidéos اخرين، des sujets اخرين، des produits اخرين. Et سلام، ما تنسوش like، اشتراك و commentaire باش تدعمونا هذا ال contenu. سلام.